الفيديو الاخير خلق جدل كبير بالنسبة لل bypass وشراء ال bypass وبناء. انا غندوي بصفة عامه، غندوي ب général انك تشري تليفون مشفور، متفقين؟ باش ما نحصروش مسالة في ال bypass. التليفون مشفور انا شي حضرت ليه، انما كندوي معاكم ما كندويش معاكم اعتباطيا. انا هذه الحالة حضرت لها جوج مرات، حاله حضرت لها انا شخصيا، حاضر لها جوج مرات، يعني ما معاودينش ليا، حاضر لها شخصيا. واحد السيد صاحبي عيط، خوه باقي صغير قاصر، عيطوا لي البوليس، قال لي جي عندنا. الدري عيط لخوه قال لي راه عيطوا ديال البوليس، قال لي جي عندنا. قال لهم شنو درتي انت؟ قال لي ما درت والو. انا ما فراسوش انه شنو دار. البوليس ملي كيعيطوك في التليفون ما كيقولوش اشنو كاين، كيقول لك غير جي بغيناك جي عندنا. عيط على خوه، خوه كان معايا، قال لي يلاه نشوفوا هذا البروش شنو دار. قلت له شنو كاين؟ قال لي راه عيطوا لي البوليس، قال جي عندنا. انا غنهزو غندي عند البوليس نشوفوا شنو واقع. قلت له مرحبا، انا غادي نمشي انا وياك. مشيت انا وياه، دخلنا دينا معنا، جاتني appel وانا كنسجل في الفيديو. مشينا هزينا الدري دينا معنا ال commissariat. قال لي السلام عليكم. وعليكم السلام. دخلونا رحبوا بينا عادي، حنا ماشي مجرمين وما دايرين حتى شي حاجة اللي ماشي هذيك. قال لي واحد السيد عيط لك نهار فلان فلاني مع الساعة فلان فلانيه، شكون اخينا؟ قال لي يمكن نعرفو، كيتريني معايا في la salle. قال لي كتعرفو فين كاين؟ قال لي كنعرفو فين كاين. مشاو داه معاه، داه la salle فين لقى الدري باقي كيتريني معاه في la salle. قال لي هو هذا، قال لي تا هو هذا. قال لي اجي جبد داك التليفون اللي عندك في جيبك. جبد لهم التليفون، اتضح بلي داك التليفون هو اللي عندهم انهم déclaré بهم، déclaré الاخر. je pense كانت سامسونج ال S 20 ولا je pense لحد اللي عقلت عليه. شدوا الدري داو ال commissariat. السلام عليكم، تا هو نفس الطريقة، انا باقي حاضر. قال لي اخويا التليفون غتوريني مع من شريتيه، مين جاك التليفون؟ قال لي شريتو مع فلان. قال لي كتعرفو؟ قال لي كنعرفو كيقرا معايا. قال لي كيقرا معاك؟ قال لي اه كيقرا معايا. تعرف دارهم فين كاينه؟ قال لي كنعرف دارهم فين كاينه. قال لي غدينا لدارهم. مشى معاهم لدارهم، قال لهم ها هو الدري اللي خديت عنده التليفون. قال لي انت اللي بعتي لي الدري التليفون. شدوه داو ال commissariat، لقاو باللي هذاك الدري اللي دار déclaration كيقرا مع الخينا في القسم، يعني كيقرا معاه ودا ليه تليفون. الدري اللي مشيت معاه انا صاحبي اللي شاري تليفون، مشى شاري التليفون. الواقعة اللي وقعت ليه هو انه ما خداش فلوسه، شاري تليفون لا هو بتليفون لا هو بفلوس. تلقوا الصراحة ديالو انه شاري تليفون. دابا الاختلاف فين كيكون الاخوان؟ انك تشري تليفون ومن يشدوك البوليس ما يلقاوش فين يشدو، تقول لهم ما عرفتش، شريتو من القهوة، لقيتو في طاكسي، هادي ما كايناش. هادي شريتو من عند من؟ من عند فلان، ودي مع فلان، ما فيها لا حبس. والناس اللي مختصة راه كاينين الناس معنا في ال social media اللي هما في القضاء، اللي هما في البوليس، اللي هما في المخزن، اللي هما في الدرك الملكي، يوضحوا لنا هاد المسالة هادي. وحضرت ليها النوبة الثانية. النوبة الثانية الدري لقاه في المطار، لقاه في المطار وخدم به عادي. ناض هو عيط لشي واحد، هذاك الخينا اللي غيعيط ليه كنعرفو تا هو مريح معايا في قهوة. عيطوا لي البوليس، عيطوا لي ال gendarmes، السلام عليكم. وعليكم السلام، معاك جدارميه، الله يرضي عليك جي عندنا la brigade. اش كاين؟ اجي عندنا ما كاين والو. جا عندهم la brigade، قال لي خويا هاد النمرة عيطت لك البارح مع الساعة الفلان فلانيه، شكون؟ قال لي واحد الدري خدام معايا. قال لي خدام معاك؟ قال لي خدام معاك. قال لي فاش خدام؟ قال لي انا خدام في المطار. قال لي اجي ورينا خويا خونا اللي خدام معاك في المطار. مشى داهم عندك خينا اللي خدام في المطار. قال لي السلام عليكم، التليفون ديالك الله يرضي عليك. جبد التليفون هو اللي مديكلارين به، هو اللي عندهم في المحضر. منين جاك التليفون؟ لقيتو في المطار. علاش ما ريكلاميتيش بيه؟ علاش ما هزيتيش؟ علاش ما ريكلاميتيش المطار؟ علاش اجراءات اخرى هذيك بوحدها؟ هو بقى في المطار وزاد في جيبو. والاخر ما داروا معاه والو، راه مشى في حالاته. فالاجراء كيتخدى فهاد المسالة. انا شاري تليفون ما سوقيش، يكون مشفور، يكون طاحت وصبناه. حنا ملي كيجي عندنا واحد كيبغي يبيع التليفون bonne occasion مثلا، كنشريو من عنده. شنو هو الاجراء اللي كتاخذوا بحقه حنا؟ خويا السلام عليكم، اولا يكون ماشي قاصر، ثاني مسالة la carte nationale ديالك. عندك la carte nationale؟ عندي la carte nationale. كنصوروا la carte nationale recto verso، كنخلصوا، الله يعاون الله يعاون. الا تصاب داك التليفون اللي باع ليا هو مشفور وديكلارا عندي في المحل عندي هنا، وهذا الشيء راه وقع، والناس ديال الحريفيه راه معنا في السوشيال ميديا ياكدوا لكم المسالة هذه. ملي كيجيو عندك البوليس ولا الدرك الملكي، واحد التليفون localisé عندك هنا او carte SIM ديالو هنا او ما مسوقناش كيفاش غيلقاوه، المهم يلقاو عندك في المحل. مين جاك اخويا التليفون هذا شريتو مع فلان، خديتي la carte، خديت la carte، فينا هي؟ ها هي. هذا اللي باع التليفون هو اللي باع لي التليفون. اذا انا حامي راسي ب la carte nationale، يشفروا ولا ما يشفروش شغلو هذاك، انا حامي راسي ب la carte nationale. اذا الاخوان، هي متى كيكون المشكل؟ ملي انا كنشري تليفون ما معروفش المصدر ديالو، ولا تلاقيت معاه في القهوة وخديت من عنده، تلاقيت معاه في السوق خديت من عنده، غير passager وخديت من عنده تليفون. المخزن ما غيامنش بهاد اللعيبه، انا ما خينا اللي باعوا لي ما كنعرفوش، غيشتفك انت. اما لو وريتي بعد ما شريتيه، انتهت رحلتنا في كوكب اكشن. متفقين؟ نتمنى نكون وضحت المساله، والناس اللي معنا لا سواء حرفيين كنتمنى حتى هما يشاركوا معنا الموضوع، وحتى من الناس اللي كيكونوا خدامين شوية في المراكز اللي هما في الامن يحاولوا يشاركوا معنا الموضوع الا كان ممكن، غير في التعاليق. الله يعاون.